الغريم تطلق على الدائن وتطلق على المدين، فكل فرد منهما كل واحد منهما يقال له غريم بالنسبة لصاحبه. يقال كل غريم مفارق غريمه إلا النار. قال الله عز وجل: إن عذابها كان غراما. وهذه المقولة تنسب للحسن البصري رحمه الله، وهي مقولة موفقة، ذلك أن الدائن والمدين لا يلبث أن ينتهي بهم الأمر إلى واحد من ثلاث: إما أن يقضي من عليه الدين دينه، وإما أن يعفو صاحب الدين، وإما أن يفترقا بالموت. لكن الحسن البصري رحمه الله استنبط من قول الله عز وجل: إن عذابها كان غراما، أن كل غريم مفارق غريمه إلا النار، أعاذنا الله وإياكم منها. والله عز وجل لما ذكرها في خاتمة سورة الفرقان قال: إنها ساءت مستقرا ومقاما. لكن التعوذ بالله منها والاستجارة بالله من شررها والأوبة إلى الله بالتوبة والعمل الصالح ينجي برحمة الله منها. لفظ الغريم وما يشتق منه ورد في القرآن كثيرا، وهذا استطراد للفائدة الأولى. قال الله عز وجل: إنما الصدقات للفقراء والمساكين، حتى انتهت الآية إلى قول الله: والغارمين. فالغارمون المراد في هذه الآية من يتحمل مالا لا لجناية ولا لعوض، وإنما يأتي رجل يريد أن يصلح بين الناس فيتحمل مالا ليقضي به مثلا الديات التي وقعت من القتلى جراء ذلك الاقتتال والاحتراب بين المسلمين، فهذا وإن كان غنيا إلا أنه يعد غارما فيعان ويعطى من الزكاة الشرعية. كذلك يقال لكل من عليه دين يستلزم أن يسجن بسببه يسمى غارما. وبعض أهل العلم قيد ذلك، جعله أن يكون السبب في ذلك من غير إسراف ولا معصية. وأبو حنيفة رحمه الله يقول في حق من مات وعليه دين أن ينظر، فإن كان الدين له في حق له على أناس، أي صاحب أن هذا الميت دينه مع الناس مع الخلق، فإن حقوق الناس مبنية على المشاحة فيقضى دينه من الزكاة. وأما إن كان استوجبت عليه كفارات، أي أن ميتا مثلا مات وعليه كفارات لم يقضها، فإننا لا نعطيه وفق مذهب أبي حنيفة من مال الزكاة لنقضي دينه، لأن حقوق الله مبنية على المسامحة. وكأن أبا حنيفة رحمه الله ينظر إلى أن هذا المال يعطى لغيره ممن هو مستحق، لأن هذا المال لن يطالبه به أحد إذ ليس له خصوم من الناس، وهذا تفريق جيد منه. لكنه إن كان المال وافرا والزكاة حاضرة فإن الأولى أن يعطى ولو كان الأمر كذلك حتى تبرأ ذمة ذلك الميت، والعلم عند الله. الله عز وجل قال تبارك اسمه وجل ثناؤه في سورة القلم: أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. والآية جاءت في بيان أن هؤلاء القرشيين انقطعت حججهم وليس لهم أولياء، وما يزعمونه من أسباب يدعون أنها تحول بينه وبين الإيمان كلها أسباب واهية لا أصل لها ولا يمكن أن تقوم على اعتماد. فقال الله عز وجل وهو ينفي تلك الأسباب، قال: أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. والمعنى أنك يا نبينا لست بالذي تطلبهم أجرا على أن يقبلوا دعوتك، إذ لو كان الأمر كذلك لحق لهم أن يعتذروا عن إجابة دعوتك ويحتجوا بأن ذلك يكلفهم مالا كثيرا. والمغرم من يتحمل مالا وراءه ضرر وراءه مشقة، ومثقلون أي دين ثقيل. ومعلوم أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يكن يطلب أجرا البتة على دعوته لقريش ولا لغيرها، وما تسألهم عليه من أجر. فالله عز وجل يقول هنا في رده على كفار قريش ونبذ مزاعمهم ودحض حججهم: أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. كذلك جاء قول الله عز وجل:
في سورة الواقعة: أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. والمعنى أنه لو كتبنا عليكم أن ما بذرتموه وزرعتموه حلنا بينكم وبين حصاده وجعلناه حطاما لظلتم تفكهون إنا لمغرمون، أي تعضون أصابع الندم على ما أنفقتموه من أموال تحتاجون إلى التعويض عنها، تحتاجون إلى أن تتحملوا مغارم كثيرة حتى تعوضوا ما قد بذلتموه في تلك الأرض التي لم يكتب الله لها أن تنبت وأن يأتي حصادها. هذا معنى قول الله عز وجل: لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل